قبل ما تشغل خط الإنتاج، قبل ما تشتري أول خامة، قبل ما تمضي عقد مع مورد أو تدي شغل لورشة، في حاجة لازم تكون محضرها كويس جدا، واللي هي الستاندرد كوست. لأنك ببساطة مش هتعرف تحاسب ولا تراقب ولا تحلل من غير ما يكون عندك مقياس واضح تقول عليه المفروض. عمرك وقفت وسألت نفسك أنا بصرف قد إيه علشان أطلع المنتج ده؟ هو المفروض يكلفني كام أصلا؟ ولو عايز أقلل التكلفة أبدأ منين؟ لو الأسئلة ديت بتدور في دماغك، الفيديو ده معمول ليك، لأنه هيفهمك يعني إيه ستاندرد كوست وإزاي تبني نظام تكاليف يشوف لك كل جنيه رايح فين بالظبط. أي نظام تكاليف في الدنيا لازم يبتدي من نقطة واحدة، الستاندرد كوست بتاع المنتج بتاعي. ليه؟ لأن ده المعيار اللي بقيس عليه كل حاجة بعد كده. هل الإنتاج كلفني أكتر؟ هل صرفت زيادة على الخامات؟ هل في نشاط بيتكلف وما بيضيفش قيمة؟ الستاندرد كوست هو الأساس اللي بقارن عليه الواقع. طيب إيه اللي ممكن يحصل لو بدأت تشغيل من غير ستاندرد كوست؟ مش هتعرف تحدد التكلفة الحقيقية، مش هتقدر تتابع الانحرافات، أي بادجت هتعملها هتكون عشوائية، ومش هتعرف تطلع تقارير تكاليف تقنع الإدارة أو المستثمرين. بمعنى أصح هتشتغل على عماه، والفلوس هتتبخر واحدة واحدة من غير ما يكون عندك أي مؤشر يقول لك بتصرف فين، ليه، ولا بتكسب ازاي. والجميل في الموضوع انك مش لازم تستنى تشغيل علشان تحلل، كل حاجه بتبتدي من البلاننج، من التخطيط. والستاندرد كوست هو اداه التخطيط والتحكم الاساسيه لاي مصنع او شركه بتفكر صح. فقبل ما تبدا تشغيل لازم تكون محضر معايير قياسيه لكل مدخلات انتاج، فهم حقيقي للانشطه، رؤيه واضحه للتكلفه المفروضه على كل منتج. ومن هنا تقدر تقول بكل ثقه انا متحكم في التكاليف، مش التكاليف اللي بتحكمني. طيب يعني ايه الستاندرد كوست؟ ببساطة هي الكمية في السعر. يعني أنا كمنتج أو خدمة مفروض أستهلك قد إيه خامات، وأدفع قد إيه أجور، وأصرف قد إيه أوفر هيد. كل ده بيتحسب على الثلاث عناصر الأساسية اللي هي المواد الخام، الماتيريال والليبر، العماله والتكاليف الصناعيه الغير مباشره، الاوفر هيد. طيب ليه استخدم ستاندرد كوست من الاساس؟ علشان اقدر اقارن الواقع بالمفروض، اقدر اعرف الانحرافات واحللها، اقدر اعمل تسعير مظبوط، واهم حاجه اتحكم في المصاريف قبل ما تخرج مش بعد ما خرجت. طيب اجيب الارقام دي منين؟ عندك طريقتين تمشي بيهم. اول حاجه تحليل البيانات التاريخيه، يعني بص على انتاجك اللي فات وشوف كل منتج بياخد قد ايه خامات، وقت ومجهود، وده بيديك متوسط الكميه المستخدمه. بس خلي بالك استخدام البيانات التاريخيه لتحديد الكميات مش الاسعار. الاسعار لازم تاخدها من العقود او مصادر موثوقه، وتاخد بالك من التضخم. تاني طريقه تحليل الانشطه. لو البيانات عندك مش مظبوطه او مش موجوده اصلا، يبقى تبدا من الصفر، تمسك كل نشاط في الانتاج وتفهم النشاط ده بيستهلك ايه، بياخد وقت قد ايه، ومين بيشتغل عليه. وده بنسميه اكتيفيتي بيز ثينكينج، وده اساس كل حاجه في البيزنس. طيب ليه تحليل النشاط مهم جدا؟ عايز تقلل التكاليف، حل الانشطه وشوف ايه اللي ملوش لازمه وبيكلفك كتير. عايز تعمل بادجت، ابدا بالانشطه وحدد لكل نشاط ستاندر خاص بيه. عايز تعمل نظام رقابه داخليه، لازم تفهم الانشطه الاول، وده علشان تحط كنترول حقيقي. عايز تطور السيستم، لازم تبدا من نشاط، مفيش غير كده، وده لازم يتعمل كل سنه على الاقل ويتوثق كويس علشان يكون مرجع لاي تحليل او قرار. نيجي بقى للانظمه الاساسيه في محاسبه التكاليف. في نظامين مفيش غيرهم. اول حاجه نظام الاوامر الانتاجيه، الجوب اوردر كوستنج، بنستخدمه لما يكون عندي طلبيه مخصوص لعميل زي مشروع معين او موديل معين في الاحذيه. مثلا كل امر انتاجي بيتحسب له خامات، اجور، تكاليف غير مباشره بنوزعها بتقدير. الاساس هنا ان كل امر ليه تكلفه خاصه بيه وبيمر بالدوره تحت التشغيل منتج تام. تاني نظام المراحل الانتاجيه، البروسيس كوستنج، بنستخدمه في الصناعات اللي بتنتج بكميات كبيره وبشكل متكرر زي مصانع الاسمده، الدقيق، العصاير. الانتاج بيعدي على مراحل، وكل مرحله بتتعامل كمركز تكلفه. مثلا مصنع ملابس، في فرز، في قص، في تفصيل، في تشطيب لكل قسم. مركز التكلفه وكل مرحله ليها تكلفتها، ونقدر نعرف تكلفه المنتج بعد ما يعدي عليهم كلهم. الهدف النهائي من كل ده اعرف تكلفه الوحده كام، بس علشان اوصل للسعر ده لازم اعرف كل مرحله كلفتني قد ايه. طيب لما اجي اعمل كوست ريبورت ابدا بايه؟ لازم اوضح الابروتش اللي سجلت بيه التكاليف، الطريقه، الخامات، الاجور، الاوفر هيد. كل طريقه منهم بتقول رساله مختلفه، ولازم تبقى واضحه في التقرير علشان اللي يقرا يفهم. وخلي بالك مفيش رقابه من غير مقياس، ومفيش مقياس ادق من الستاندرد كوست. هو اللي المفروض يقول لك تصرف كام، ومنه تعرف انت اشتغلت صح ولا لا. الخلاصه مفيش نظام تكاليف من غير ستاندرد كوست. لو مش عندك داتا اعمل اكتيفيتي اناليسيز. النظام لازم يتناسب مع طبيعه شغلك، اوامر ولا مراحل،
والتقارير لازم تكون مفهومة ومبنية على ابروتش واضح. لو عجبك الشرح ما تنساش اللايك وتشترك في القناة علشان تتابع الفيديوهات الجاية، ولو لسه شايف ان التجليف حاجة مملة استنى الفيديو اللي جاي، هنتكلم بالتفصيل عن النظامين دول وهنشوف ازاي بنطبقهم في الواقع، وده خطوة بخطوة.